استبشري يا كويت مرخة ورغت بلي لهولك بعد طول العنا من بعيد. الحمد لله يا خالد رفيق السعد على سلامتكم اللي كنها يوم عيد. مصايب الوقت لو تاتيك منها عدد تقدم لها من رهاوة جعل عمرك مديد. وجانا الفرح والسرور وخير ما له مدد والديرة استبشرت في بنتها من جديد.